ضربت الطيارة قدام بيتنا، ودغري الصبح ضبينا ورحنا وبركنا تحت الشجر على الشمس، نسينا كل شيء. عندي أنا عيلتي 8 أنفس، أولادي حاطتهم عند عمتهم مشان ما يجون على الشمس ولا هيك على يمرضون، وبعيدين عني، ولا في حمامات، يعني لا في مأوى لهم. نزحنا والله من خان شيخون، عندي 4 أولاد والله جوعانين، من الناس طعم وخيمة عنا، نزحنا من تحت القصف وكشنا ظل وغراضنا ظلت، تبهدلنا والله. تعال خير الخير انطونا خيمة قعدت بيها.